انا اعطيكم مثال، كي كنت نبات في الزنقة كانت امنيتي في الحياة ناس تدعي je sais pas. انا الدعوة تاعي ما كنتش باغية راجل، ما كنتش باغية، قلت له يا ربي اعطيني غير chambre وبيت الماء ونسكر على روحي ما كاش اللي يشوفني، بغيت غير نتكسل ونتفرج هكا نكون في داري. ربي عطاني قد قد واش دعا قلبي، اعطاني بويته فيها كوزينه وبيت الماء، يعني على حسب الدعوة تاعي. يعني الدعوة تاعي كانت صغيرة. Ça va شانيكا، لم اطلب المستحيل. ومن بعد هذيك الحاجة اللي كنت نشوف فيها كبيرة، الانسان ما عندوش القناعة، سبحان الله العلي العظيم. ومن بعد كي عشت في هذيك الدار، لا لا، نشوف البنات يلبسوا يخرجوا.